point at which هو بيقول لي how could you obtain ازاي تقدر تطلع point at which the magnetic flux density vanished between two straight wires carrying current in the same direction. Two wires home carrying current in the same direction. وبيقول لي ان البوينت دي اللي هو عايز يعمل عندها vanishing هتبقى far from one of the wires quarter the distance between the wires. لو الديستانس ما بين الوايرز نفسهم اسمها دي، فالبوينت اللي هو بيتكلم عنها هي far او بعيده عن واحد من التو وايرز ربع الديستانس، يعني كوارتر دي. يبقى المسافه ما بينها وبين الواير الثاني قد ايه؟ هتبقى 3/4 دي. حد معترض على دي؟ حلو. عايز البوينت دي يحصل فيها فانيشنج للمagnetic فلكس، يعني نيوترال بوينت، شرطين يتحققوا، الفلكسز تبقى ايكوال الماجنتيود اوبزيت ان دايركشن، فلكس دنسز ايكوال الماجنتيود اوبزيت ان دايركشن. طب ما اوبزيت ان دايركشن متحققه لان هنا واحد ان والتاني اوت، صح؟ يبقى واحد ان وواحد اوت متحققه، فاضل بس ان هم يبقوا ايه؟ ايكوال الماجنتيود، يعني B1 ايكوال B2. B1 اللي هي عباره عن ميو I1 over 2 باي، الديستانس في الواير الاولاني اسمها كوارتر دي، ايكوال ميو I2 over 2 باي، الديستانس من الواير الثاني اسمها ايه؟ 3/4 دي. ايه اللي هيحصل؟ الميو هتروح مع الميو، الدي والفور اللي تحت هتروح مع الدي والفور اللي تحت. كل اللي هيفضل لي ان I1 ايكوال I2 over 3. ده الشرط خلاص. ازاي تخلي يحصل فانيشنج في البوينت ذكيه؟ هو ان الكرنت اللي في الواير القريب يبقى 1/3 الكرنت اللي في الواير البعيد. تمام؟ او ان الكرنت اللي في الواير البعيد 3 تايمز الكرنت اللي في الواير القريب. بس هو ده الشرط.